ها كاميلا، راني لبست كيما قلتي لي، واش كاين تاني؟ بريوش عقواليلة. شاف. اه. اليوم درنا الحلقة الاخرى تاع حشيش ومعدنوس. اه خلاص، حشيش ومعدنوس. والناس كامل عرفوا بلي انت شاف وعليك الكلام. اه يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. بصح انا وكاميلا اليوم انا حابين الناس يعرفوا بلي انت تاني rappeur وعليك الكلام. راني شوف، معليش. ولاد البهجة، ولاد البهجة، ولاد البهجة، وقتاش تجي الفرجة؟ ولاد البهجة، ولاد البهجة، وقتاش تزور تبدا؟ ولاد البهجة، ولاد البهجة، وقتاش تجي الفرجة؟ ولاد البهجة، ولاد البهجة. البهجة هربت عليها في la planche تاع زمان، رماوه من الليك وجابها في الزنقة مع الفرح، يحوس على خدمة rapide تجيب له مصروف، وهذا مكان هواجي عساس خير من الحباس ولا يرفد بالا والفاس. تكمل هضرة الناس قاعد في ال chômage، ناكل ريبوك ودورو ما ساعة في الجيب، الشمس تغيب قريب وقت تلقى تسلسيب، حتى الدوا من داك ينوض صباح ولا العشية كيف كيف، ياك الخدمة ما كانت جات الحومة، الحومة خالية، ديك الغربة كلات اليامات الهانية، صحابو نص هنا نص لهي، فرنسا اسبانيا وطليان، كان من داك يدور ما تصبح مبليسي، وكي تلحق 12 يروح يقابل في ال lycée، قبل يعيش محنا ودمار قهوة وقارو ورقاد في الدار، هداك وكاين وليد البهجة قاري باك وخمسة في باب الزوار، ويجي الحيط يقاري قال لك القراية تدوم لك بصح ارواح نقول لك طاقر كيما صرالي، جبدوه طاح صرع دم وساح، هداك وكاين ناس تقول هادوك يامات ملاح، هذا جراح في القلب والقلب جراح صحاح، وليد البهجة عنده problème، وليد البهجة ساوه ليام. ولاد البهجة، ولاد فكرتونا فيها يا بيتي. هيا l'équipe، هيا كمل، زيد زيد، طلع الصوت، طلع الصوت، هيا حنفي، هيا نيتا la production، هيا tout le monde. تجي الفرجة. ولاد البهجة، ولاد البهجة. كل الشوط. هاي نفع ادخل حنفي، هاي tout le monde، هاي وين الصوت؟ وحماتها بخبرو ومبكري واجد قبرو، كاين منهم بزاف مش ناويهم راه مكدرو، on fait notre possible لازم عليكم تصبروا، moi je suis pas sensible غير بركا ما تهضروا، on fait notre possible قلناها وانا كرو ولاد البهجة. ولاد البهجة، ولاد البهجة، وقتاش تجي الفرجة؟ ولاد البهجة، ولاد البهجة. اهلا بكم مرة اخرى احبابنا وناسنا خاوتي في حصتكم حشيش ومعدنوس تاع هذا رمضان. اليوم الاخرانية اللي حنتلاقاو فيها، شفتوا درنا الجزائر complet، بدينا من Alger كملوا بكم في Alger، بدينا ب les soupes الى تشفاو، نكملوا معاكم ب les soupes، نكملوا معاكم velouté de chou-fleur. نديروا لكم اليوم ال chou-fleur velouté حرير mais بنه، حاجة simple، حاجة efficace، تحقوه في رمضان، تحقوه بالك في العيد هذا لو جاي، صح عيدكم من دوكا، وتحقوه دائما عام كامل. حاجة facile à faire، recette facile à faire، شوية تاع شوفلور، شوية تاع les ingrédients وتخرجوا velouté صحيح راني نقول لكم. donc ريحوا معنا velouté chou-fleur في الحلقة تاعكم الاخرى تاع حشيش ومعدنوس الجواله الرحاله. يلا بينا. velouté de chou-fleur. من قبل ما ندخلوا في la recette، عقلتوا وين رانا؟ ما قلتلكمش وين رانا. شوفوا الجمال، الحطه، مقام شاهد. رانا في الحامه، رانا في ال jardin تاع الحامه، jardin d'essai ولا حديقة التجارب كما يعيطوا لها، حاجة شابه. هنا هو كان ال terrain تاعي تاع اللعب كي كنت صغير، كنا نهبلوا باش نجيو هنا à pied من الحومه نجي نلعبوا هنايا. vraiment حاجة botanique، c'est un jardin ما كاش كيما هو في العالم. كاين des plantes tropicales هنايا عندهم des centaines d'années، حاجة incroyable. لازم تجوا تشوفوا ال jardin تاع الحامه. كي تجوا للجزائر سيو كاع تروحوا لل jardin تاع الحامه تضربوا داره. تبدلوا جو وتشوفوا حاجة incroyable. وهنا الفوقا كاع يتيك هذاك ال bâtiment راكم تشوفوا فيه، هذاك c'est musée تاع les beaux-arts تاع الفنون الجميله، من اجمل الحوايج اللي شفتهم في حياتي. donc لازم تشوفوا musée des beaux-arts، ضربوا دار مقام شهيد وما تهبطوا jardin. راني درت لكم programme touristique تاع Alger كي تجوا تهبطوا ل Alger خاوتي، و même ناس Alger اللي مازال ما découvr اوش يجوا يشوفوهم. يلا بينا نطيبوا ال soupe تاعنا ولا ال velouté تاعنا. باش ديروا velouté ال chou-fleur تاعكم لازم les choux-fleurs تاعكم تنقيوهم، ديرهم ريصان هكا، هم ليك يروحوا direct في الكسرونه. voilà، وجدوا bouillon تاعنا تاع دجاج، نخلطوا نص بيض ونص bouillon. تقدروا ديروه normal végétarien، تقدروا ديروه bouillon تاع veg، تقدروا ديروه تاني بالدجاج تحطوا فيه واش بقى لكم امبارح، morceau تاع دجاج اللي بقى لكم تفتتوه لداخل، حاجة بنينه تاني كيما حبيتو، يمشي très bien مع الدجاج. هكذا عندنا ال bouillon تاعنا لازم يغلي. توجدوا bouillon poulet تاعكم، مرقه تاعكم، ديروا نصو وتغطيو النص تاني بالحليب. voilà، نص لتر حليب. الماء هذا ت gard يوه بعد ديروا به ال soupe، هو اللي نجعدوا به la purée تاعنا. ما تقولوش هذا مهبول يطيب الحليب كذا، الحليب ي garder لكم بيوضيه، ي garder لكم يعطيكم goût شباب كذا. والحليب اللي حنديروه هنا ماشي خسارة، ماشي حنا نرميوه كي نغليو، يطيب الشوفلور تاعنا ومن بعد هو اللي نستعملوه باش نديروا ال velouté تاعنا. voilà، نديروا شوية توم، نص حبه توم لداخل، نكهو تاني بشوية تاع رند، شوية تاع زعتره. gard ينا شي حبيبات هنا، دوك نجيبوا واحد محبابنا ي préparer petite salade اللي تروح garniture تاني، شوية تاع noix de muscade، جوز الطيب. علاكم اللي يعيطوا لها جوز الطيب parce que جوز، حبه تاع جوز هاي ليك كي ضربها هكا كسرها كي شغل حبه جوز، وتقشرها وتخرج الحبة لداخل اللي هي جوز الطيب، parce que الطيب دير حاجة طيبة في الماكلة. donc اسمها شباب عندنا بالجزيريه جوز الطيب، noix de muscade. voilà، donc la noix de muscade تاعنا. voilà، ونخلو الشوفلور تاعنا يطيب. ملح bien sûr باش يدخل شوية في القلب، ما تكثروش parce que من بعد كي ترحيو الشوفلور تاعكم تقدروا تزيدوا الملح، تقدروا ت corriger وتصحوا l'assaisonnement تاعكم. يلا نعرضوك شي واحد من اللي راه معانا هنايا يجي يطيب معانا، يجي يعاوني برك يوجد حاجة خفيفة. هاي نشوفوا شكون يجي يطيب معانا، quelqu'un يجي يطيب معانا. غادي نعرف هذه، شتا هذه la famille، هذه معرفة. في الجزائر غير المعرفة، ما خليت حتى واحد ما يعقبش غير la famille. السلام عليكم شيخ. ça va مينا؟ واش راكم؟ لاباس؟ راك مليح؟ ça va؟ الحمد لله. نقدمك ولا تقدمي روحك؟ كيما تحب. قدمي روحك، قولي لهم شكون. أنا أمينة، أستاذة اللغة العربية في التعليم الابتدائي. أنا la famille تاع الشيخ. الزوجة تاع وليد أختي. تاع وليد. تاع اسماعيل، spécial dédicace لاسماعيل. لا اسماعيل لينا la famille كامل spécial dédicace. voilà، و la petite وكلش كذا. واش تقري؟ قولي لهم. primaire، استاذه تاع لغة عربية. تاع لغة عربية، مسطرة هكا العصا يدك هكذا. ومنين جاية؟ من ولاية المديه. برواقيه. برواقيه exactement. اللي يعرفوا برواقيه جهة شابه مع الخرجه تاع المديه هكذا. يلا famille كامل. امينه طيبي معايا؟ نعطيك حاجة simple، كنتي معرفة نعطيك حاجة simple. شوفي واش ديري، راني حاب ندير شلاضه هنايا تاع شوفلور، عباك لازم تقطعيه لي رقيق كذا، معليش يتفتتوا، عباك بلي هو يتفتت تكوني تقطعيه، ما عندك السبب تقطعيهم هكايا. شوفي هكا. مالفه تقطعي هكا. باش يجوني شغل شجرات هكا ورق. اليوم بعدا ن assaisonner وهم، ديري لهم شوية تاع زيت زيتون، شوية تاع ملح، وشوية تاع فلفل هكايا. la famille كاع حبت تجي طيب معايا، نتوما ثاني كاع حبيتوا تجوا طيبوا معايا. هاني ديريهم هكذا في ثلاثة، قطعيهم هكايا وحطيهم لتما هكايا. وانا بيد ما يطيب الشوفلور نروح نشوف كش واحد يجي ولا زوج، ندو deux candidats يا اخي اليوم، زوج هنايا في jardin d'ici يشوفونا est-ce que يقدروا يعقلوا لي حشيش ولا معدنوس. يلا بينا، حشيش ولا معدنوس. Voilà la candidate تاعنا الاولى الحاجة، تفضلي تفضلي الحاجة، تفضلي البركة. الله يسلمك. ماشي فاميلتي انت، قولي لهم بلي ماشي لا، لا. فاميلتي، ماشي كنتي جايزة منا. اه. جيتي تستنشقي الهواء. جيتي وحدك ولا جيتي مع العائلة؟ ها؟ جيتي وحدك؟ en famille. en famille. آه. سلمي عليهم رمضان. سلم كاع على la famille، صغير وكبير، وصحة رمضانكم وربي يخليكم. واش سماك الحاجة الله؟ حورية. اسم الكريم حورية. آه. حورية الحرية. حرية، إن شاء الله. لا لا، إن شاء لازم الله. الحرية للجميع ان شاء الله. إن شاء الله الحرية يا على ربي. الجميع. واش ديري في الحياة؟ ربة بيت. ربيت بيت. هكذا. والطياب كيفاش؟ ها؟ طياب. طيب. عندك ولادك؟ عندك ولاد ولادك؟ عندي. يحبوا يجوا عند ماني ياكلوا؟ Oui، انا جبتهم هما، خاصة جبتهم اليوم. هما يخرجوا. جبتيهم اليوم يحوسوا؟ آه، يحوسوا. كلوا عليك ها؟ آه. مالين خدامين واقيلا. Yes. آه؟ Génération تاع دوكا كاع خدامين، même بالجمعة لا لا خدامين. لا لا. عندي قاعدين في الدار نخرجهم. هيا هاي نشوفوا الا تعقلي لي حشيش ولا معدنوس، parce que طيبي fort، تعقليهم من تما هكا ولا تحبي تشميهم؟ نشمها. تشمي صراحة. هكذا بهم، هكذا نشوف. لا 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 لا، نجيب لك تشمي حاجة، بصح غمضي عينك باش ما تشوفيهم هكذا، باينة تعقليهم انت يا طيابه. ها نعطيك واحد هاكي هاكي، حل حطي هكذا، غمضي عينك بك وشميه وقولي لي. هيا خلاص. المعدنوس. معدنوس. Bien sûr، بيت تلقايها سهلة، صفوا عليها هاي جماعه، صفقوا عليها كاع. او جا حنافي، حنافي عندنا واحد هنا اسمه Papa Noël، هو اللي مد لي cadeau. تفضل حنافي تفضل. ربي يحفظك. بصحتك. مبروك عليك الحاجة. الله يسلمك وربي يحفظكم. صحة رمضانك وتهلاي في روحك وربي يخلي لك كاع الدريه. ان شاء الله ربي يحفظكم انتم ثاني وصحة رمضانكم. امينه ça va؟ Ça va الحمد لله. Bien. هنا ماشية، درتي لهم شوية زيت زيتون، شوية ملح. ملح، فلفل كحل. يا très bien. هكا ندير لهم شوية les noix هكايا. هذه déjà وحدها شلاضه، الناس ما ياكلوش كاع في الدار الشوفلور وحده هكايا، mais حاجة شابه. تزيدي له شوية تاع jus de citron ومن بعد ça y est، حاجة بنينه ما كاش كيما الشوفلور. المشكل تاع الشوفلور كيطيب بزاف، هو فيه les capsules تاع الغاز. هاد النوع تاع الخضرة كيطرطقوا هكذاك ويولي احمر هكذا، يولوا indigérable والريحه تاعهم قاصحة وكذا منها. هاكي دوقي معايا. واو حاجة شابه، ديريها له لسماعيل في الدار، قولي له اليوم تضرب شلاطه تاع شوفلور. حنا نخبيوها garniture la purée تاعنا هكذايا. يعطيك الصحة la famille، ça m'a fait plaisir اللي شفتك، ça fait plaisir. طيب في العالم قالوا وليت للجزائر، في العالم في الجزائر، مع كي وليت الجزائر hop دائما la famille تجي طيبوا معايا. تهلاي في روحك، سلمي لي على لينا، على كاع l'équipe، على سامية، على كاع l'équipe هكذايا في الدار. واني جاية نجي نكمل، نجي نتعشى ان شاء الله. مرحبا، نطيبها لك. طيب ديري لي السوبه هذه نجي نلقاها. هاي بقى على خير وصحة رمضانكم كامل les Algériens. هاي بقى على خير. Salut، merci امينه. Bon جماعة استنى يعطوك cadeau امينه، جوزي دي cadeau تاعك bien sûr، ماشي كي la famille ما يعطوكش cadeau. L'équipe روحوا نشوفوا ال deuxième candidat تاعنا تاع حشيش ومعدنوس، يلا بينا. ايه شجاع d'habitude بنات طفل من صغر كدا، اروح مرحبا بك، تفضل avancer شوية. صحيت خويا. Oui chef. واش اسمك الله؟ اسموني ايوب. ايوب. Oui. مرحبا بك ايوب، شحال في عمرك ايوب؟ صغير انت؟ 19. 19 من صغر وجاي للدنيا. واش دير؟ واش تقرا؟ انا نقرا vétérinaire. Vétérinaire. Oui. طبيب بيطري تاع الحيوانات، domaine شباب، شباب حاجة شابه بالبزاف. تقدر ما تخلص على cuisinier على بالك. نحب la cuisine. تحب la cuisine. طيب. Oui. Bien. ما لا حب الا تحب la cuisine تبع شاف رابح. لا نحب la cuisine على بها جيت. شفتنا في réseaux sociaux قلنا رانا صابنا ديسي، قلت لازم نروح. والله غير هايا هاي نشوفك الا تعقل حشيش ولا معدنوس. ما نكثرش عليك، نقدر نجيب لك كاع الحشاوش، mais نعطي لك حنا شوف نعطيك وحده. حنا نقولوا دبشه ولا معدنوس. دبشه منين نتايا؟ من سطيف. سطيف bien sûr. نصعبها لك باش تحب طيب. غمض عينيك راك تشوف déjà منين راح نجبدهم، les façons نبدلهم ما غير ما كان له. صح. سي تعقل ولا. Hop هادي دبشه. وشنو دبشه هادي؟ حشيش. حشيش. حشيش، صفقوا عليه حشيش. صحيت خويا. حنا في جيب لك cadeau. ها يا Papa Noël راك ثقيل اليوم، وقت راه جاي يلبس حمر وابيض. يا خلاص. Surtout رانا في جوايع الحامه، ال CRB حمراء وبيضان، و maman اليوم تجيبيها راك شايف. صح ولا لا؟ لا صالح. Oui الشيخ. بقى على خير العزيز. صحيت شيخ. مبروك عليك. الله يحفظك. جماعة حنا نروحوا نكملوا la soupe تاعنا تاع soupe veloutée، veloutée حرير، الحرير تاع شوفلور. يلا بينا تبعوا la recette. Voilà طاب الشوفلور تاعكم، نصفيوه من غارديو الماء في كسرونه هكايا، قدره ولا bol ولا. Voilà تغارديو الماء تاعكم، تستعملوش complet على حساب كيف حبيتو تثقلوا. Voilà تنحيو غير الرند تاعكم. Hop blender تاعنا. نبداو نحطوا الحليب غير بشوية، الحليب تاع الشوفلور هذا اللي طيبناه نكوفريوه. صح مليح. نزيدو important هادي ياغورت ولا yaourt nature ولا vaut mieux ديرو fromage régime هذاك تاعنا، يعطينا acidité، يعطينا texture، يعطينا حاجة حلوة في ال goût، يعطينا بنه complètement différente. هاي ندوقو velouté تاعنا de chou-fleur. تامو الشوفلور ساهل باش يترحى، c'est pas la peine même pas تصفيهم بعد. حاجة بنينه واعرة. دوكا بقات عفسه صغيرة نديرها. عندي هنايا زيت كيما راكم تشوفوا فيها ال charbon يفلوطي هكايا. الزيت هذه c'est une huile de charbon، c'est une huile فيها goût تاع barbecue، goût تاع الشوا، parce que الشوا يجي كثر من الجمر que من اللحم. كي تشوى اللحم insipide لازم الجمر هو اللي يعطيك ال goût هذاك، عليها لازم طيبوا على الجمر، وكي طيب اللحم على المقله ما يعطيكش نفس ال goût. الجمر عفسه جاية من la Pologne يخدموا به هكذايا الزيت تاع مجمره. هاي نصفيه شوية زيت لداخل باش نعطوا لها goût تاع. باربيكيو. تنكوربوريو الزيت تاعكم. Corriger برك l'assaisonnement كيما قلت لكم. تقدروش تيماجينيو la différence بين الدوقه الاولى والدوقه ال deuxième مع الزيت تاعنا. حنا ندوقوا كاع حبابنا وناسنا باش يعطونا رايهم، تشوفوهم دائما معنا كالعادة في حشيش ومعدنوس. Entre-temps نقول لكم بقى على خير، تهلاو في رواحكم. La recette تاعنا الاخرى حشيش ومعدنوس، c'était un plaisir. كاع اللي ريسوفاونا في الجزائر راهم يشوفوا فينا دوكا، اللي جازوا معانا، اللي بارتيسيباو جاو طيبوا معايا، جاو ريبونداو لي حشيش ولا معدنوس، اللي كانوا معنا في public يصفقوا علينا، اللي ريسوفاونا partout في بسكره، في قسنطينه، في عنابه، في بجاية، ما كنتش نقول لهم كاع يتيك، كاع انحاء الجزائر في الصحراء. هاو حقكم، يعطيكم الصحة. بالك العام الجاي نجو نضربوا دوره اكبر على هديه معاكم كاع يتيك مع حشيش ومعدنوس. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة عيدكم، تهلاو في رواحكم، بقاو على خير دائما. حشيش ولا معدنوس والطياب الزين والبنين. À bientôt. رميتو في الوسط هكذا مدغول، هذا زعما طاقم واكتيفاكم ما محتاج بالك.